عليكم ورحمة الله، كيف الحال؟ اليوم راح نتكلم إن شاء الله عن تشبيك كمبيوتر الموتك ال M84 على ماكينة اللكزس اللي هي ال 400 ولا يسمونها ال يوزي. الفيديو راح يتكون إن شاء الله من جزئين. الجزء الأول راح يتكلم عن المقدمة عن الكمبيوتر نفسه وعن الماكينة، وراح نتكلم عن الحساسين الرئيسيين اللي هم الكرنك والكام، وباقي الحساسات والبخاخات الشغلات هذه راح تكون في الجزء الثاني إن شاء الله. وفي نهاية الفيديو الثاني راح نتكلم إن شاء الله عن الباور اللي هو 12 فولت اللي حق الكمبيوتر، والجران اللي حق الكمبيوتر بعد. الحين جو وقت حساس دعسة البنزين يسمونه TBS ولا Throttle Position Sensor. ماكينة الونيوزي ولا اللكزس فيها حساسين، واحد قدام وواحد ورا، راكبين على الثروتل بادي نفسه. احنا راح نستخدم اللي ورا اللي اقرب للثلاجة. حساس دعسة البنزين فيه 4 اطراف، احنا بنستخدمه بس 3 منهم، 1 و3 و4. 1 اللي هو حساس جران، 3 اللي هو إشارة أو السيجنال، ورقم 4 اللي هو 5 فولت. هذه الصورة حق الفيش وانت تطالع في وجهه. خلينا نبدي برقم 1. رقم 1 اللي هو جران حساس، فوين تروح لنفس اللي شبكناه من شوي، تشبكه على B16 اللي هو 0 فولت. بعد كذا عندنا رقم 3 اللي هو الإشارة الTBS نفسها. طبعا وين تروح إلى الطرف حق الإشارة. تلاحظ اني مكتوب Throttle Position Sensor A14 AV1، هذا يركب فيه إشارة الTBS ولا الثروتل ولا دعسة البنزين. آخر واحد فيهم اللي هو ال5 فولت. ال5 فولت ترجع في نفس التشبيكة هذه أو الضفيرة هذه، مكتوب عندك A2، أوكي، في طرف A2 5 فولت انجن باور، تشبكه على الجهة هذه. حساس الماف في 5 أطراف. لما تطالع في وجه الكونكتر، أوكي، اللي من جهة الضفيرة، بتلاقي في 1 واثنين وثلاثة وأربعة وخمسة. 1 اللي هو إجران إشارة نفس اللي استخدمناه من شوي. 2 اللي هو إشارة حرارة الهواء اللي يسمونها Intake Air Temperature أو IAT. 3 إشارة الماف ولا الماس. 4 اللي هو 5 فولت نفس اللي تكلمنا عنه من شوي. و5 اللي هو Signal Ground بنفس الطريقة. رقم 1 ورقم 5 يروحون لنفس الشيء. نرجع للضفيرة حق الموتك، الجران الإشارة اللي هو 0 فولت انجن جراوند، أوكي، في طرف B16 تشبك 1 و5 على B16. اللي بعد كذا عندنا إشارة الانتيك، حرارة الهواء اللي داخل الماكينة، ترجع إلى الضفيرة نفسها. تلاحظ انه مكتوب اير تمب، اختصار حق اير تمبرتشر. B3 يصير هو المدخل حق السيجنال، اوكي، او حق الاشاره اللي حق حراره الهواء ولا الانتيك اير تمبرتشر. بعد كذا عندنا اللي هو الماف، اشاره الماف، اوكي، رقم 3. رقم 3 نرجع الى نفس التشبيكه. بتلاحظ عند بن A16 مكتوب ماس اير فلو، اوكي، هذه اشاره الماف ولا الماس سنسر او شيء زي كذا، يسمونه ماس اير فلو ولا ماس اير سنسر او شيء زي كذا، اوكي. اللي بعد كذا اللي هو الباور ولا ال5 فولت، طرف رقم 4 زي لما شبكناه من شوي حق التي بي اس، 5 فولت انجن 5 فولت انجن باور، اوكي، طرف A2 تشبكه على هذه. الحين جو وقت تشبيك اللي هو منظم الكهرباء والكويلات. الون يوزي فيها منظمين وفيها كويلين وفيها زي ما قلنا من قبل ديل كوين، اوكي. اللي بنشبكهم اللي هو المنظم او المنظمين والكويلين. شكل الاجنايتر او منظم الكهرباء بهالطريقه. طبعا هذين اثنينهم راكبين فوق بعض، اوكي، وهذا شكل الكويل. لما تطالع في وجه الاجنايتر في 5 أطراف، احنا ما راح نستخدم منهم إلا 3 فقط. بن رقم 1 من الاجنايتر يروح إلى بن رقم 1 من الكويل. بعد كذا الطرف الثالث عندنا اللي هو ignition switch 12 فولت، تشبكه على أي شيء يشتغل مع السويش السيارة عن طريق الريلي. البن الأخير من الاجنايتر اللي هو بن رقم 4. رقم 4 اللي هو الإشارة الجاية من الكمبيوتر. فلما ترجع على الكمبيوتر تاخذ بن رقم 4 وتشبكه على رقم 1. طبعا في حالة الجهة الثانية من الاجنايتر حق الطرف الثاني من الماكينة، تشبك نفس البن رقم 4 بس على الجهة الثانية اللي هو بن A4. 1 اوكي، اللي على اليمين يروح إلى A3 واللي على اليسار يروح إلى A4. آخر شيء بقى اللي هو الجهة الموجبة من الكويل اللي هو بن رقم 2. بن رقم 2 تشبكه مع نفس الباور حق الاجنايتر او حق منظم الكهرباء. في شغله اخيره تلاحظها، لازم في حاجه يسمونها السبريسر، وين الى 1 الى 2 يو اف سبريسر. تحتاج الى حاجه زي كذا تكون راكبه عاده هي في الضفيره الشدبله، تحتاج الى شيء زي كذا يركب بين الباور، اوكي، وبين الجهه الثانيه من الكويل، بين رقم 2.
الحين جو وقت تشبيك البخاخات. البخاخات تشبيكهم بسيط جدا، فيهم طرفين بس، جهة تكون موجبة وجهة اللي هي الكنترول او جهة السالبة منهم تروح الى الكمبيوتر. رقم 1 راح يكون باور، ورقم 2 راح يكون اشارة. الشيء اللي يفرق عن الكمبيوترات الثانية عن الموتك نفسه ان لازم تشبك الشغلات اللي تشتغل بالنظام التتابعي على اساس ترتيب الشرارة. زي ما كانت اليونيزي مثلا ترتيب الشرارة حقها 1 8 4 3 6 5 7 2، فلازم تشبك الانجكترات بنفس الترتيب تماما. فالحين خلينا نقول بنشبك اول شيء الاشارة، بعدين بنتكلم عن الباور. اوكي، الاشارة حق البخاخات ترجع الى الضفيرة نفسها حق الموتك وتتشبك بهالطريقة هذه. زي ما قلنا البخاخات تتشبك على حسب ترتيب الشرارة. اوكي، 1 يروح ل1، 8 يروح ل2، و4 يروح ل3، و3 يروح ل4، و6 يروح ل5، و5 يروح ل6، و7 إلى 7، و2 إلى 8. وبالترتيب هذا تكون شبكتهم بالطريقة الصحيحة حق الموتك. حتى تلاحظ ان حاطين ملاحظة هنا حق الانجكترز connect in firing order for sequential operation. احنا نبغى نستخدم المواصفة هذه اللي هي الضخ النظام التتابعي. فبهالطريقة شبكنا جهة الإشارة من الانجكترات. الحين باقي جهة الباور ل 12 فولت من البخاخات. لما ترجع للضفيرة تلاحظ أن الباور اللي جاي إلى الانجكترات جاي من الكويل، جاي من الريلي اللي نفسه يشغل الكمبيوتر، اللي يعطي الباور حق الكمبيوتر. تلاحظ هنا الطرف الثاني من البخاخات كله راكب على الريلي هذا. الريلي هذا نفسه اللي يشغل كمبيوتر السيارة، الكمبيوتر نفسه الموتك. فتشبكهم كلهم مع بعض وتشبكهم على الريلي هذا. اخر شيء بنركبه على ماكينة ال1 يوزي اللي هو حساس الضغط، او الشيء اللي يرفع وينزل الار بي ام، اللي يسمونه اياك ولا يسمونه اي اس سي ولا حاجه زي كذا. حاله ماكينة ال1 يوزي الحساس اللي يتحكم في ضغط الار بي ام، اوكي، او في الار بي ام اللي يرفع وينزل فيه 6 اطراف، 2 و5 منهم اللي في النص هم 12 فولت. تشبكهم على نفس الريلي اللي يشغل الكمبيوتر او يشغل البخاخات، ونفس الريلي اللي شفناه من شوي حق يشغل البخاخات. اوكي، تشبكه على الريلي هذا. الحين خلينا نبدي بطرف رقم 1. طبعا هذه الصورة حق الفيش من الوجه، فاطلع في الفيش في الوجه وبيصير عندك 1 و2 و3 و4 و5 و6 بهالترتيب هذا. رقم 1 اللي هو يصير يركب على طرف رقم 31. لما نرجع للضفيرة نفسها تشوف طرف A31 AUX5 يركب عليه رقم 1. بعدين عندنا رقم 3 اوكي يروح الى AUX6 A32، وبالطريقة هذه 6 يروح ل AUX7 A33، و4 يروح ل AUX8 A34. ملاحظات أخيرة بس في تشبيك الكمبيوتر. من ناحية الباور وال 12 فولت لازم تركب فيوز 20 امبير، ومن الفيوز يروح إلى ريلي أو بوبلينة أو كتاوت يتحمل 30 امبير. وطبعا هذا الباور يجي مباشرة من البطارية. اوكي، هذه شغلات رئيسية لازم تشبكها بهالطريقة. طبعا الريلي اللي تستخدمه حق يشغل الكمبيوتر نفسه هو نفسه يغذي الانجكترات، فتتأكد ان كل شيء والوايرات كلها تكون مناسبة على حسب اللود او على حسب الجهد اللي يبذله الريلي. حتى في نوع معين ينصحون فيه لو شركة الموتك، ريلي اسمه بوش او باش 0332 014 1112، ينصحون تستخدم هذا الريلي او الكتاوت بالذات. بعد كذا عندنا جهة الجران. اوكي، من الشغلات الرئيسية اللي ينصحون فيها شركة الموتك على شغلة الجران انه يكون لازم الجران مشبوك مع جران مشبوك مباشرة على الماكينة، وبعدين من الماكينة الى البطارية. زي ما شوفين في الصورة هذه حاطين لك ان جران رايح الى الشاصي، جران الشاصي ولا جران الماكينة نفسه. اوكي، لانهم كلهم مشبوكين مع بعض. اوكي، وبعدين من الجران الشاصي الى جران البطارية او الجهة السالبة من البطارية. وينصحون ان تستخدم على الاقل واير مقاس 12 جيج، يعني 10 او 12 جيج حق يغذي جهة الجران الى الكمبيوتر. كذا يكون خلصنا تشبيك الكمبيوتر الموتك الM84 على ماكينة ال1 يوزي ولا ماكينة اللكزس كاملة. ان شاء الله عجبكم الفيديو، واذا عندكم اي سؤال اتركوه تحت وان شاء الله برد عليه باسرع وقت ممكن. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.